اسكو كان على بالك باللي بهذه لاباراي اللي تقدر تعرف بها الغش تاع السيارات واللي بها تقدر تعرف سياره فيها ماستيك ولا لا؟ كيما حبيبنا يثني في الطوموبيل بالمغرب في الطالوش، ورحت لطولي باش نجرب هذه لاباراي ونشوف اسكو كاينه منها ولا لا. ودوكا نفهمك فيها كيفاش تخدم. اول حاجه لاباراي هذه شريتها من الي اكسبريس ووصلتني هنا في حوالي 22 يوم، وبالنسبه لرابط الشراء تاعها باحسن سعر ومتجر موثوق راه في قناتي زاستور اونلاين. وطريقه العمل تاعها ان تحسب لك السمك اللي ما بين لاباراي هذه وما بين السطح اللي راح تحطوا عليها. والان راح نديروا لها تجربه قبل ما نروحوا للطولي. شوفوا معايا هذه القطع اللي تجي معاها في العلبه اللي بها تقدر تشاستي هذه لاباراي. كي تشغلها اول مره لازم تبدل وحده القياس للمليمتر. وشوفوا معايا انا كي نحطها على السطح تاع الحديد هذا لانه ما كان حتى ماده بيناتهم. والان خيرت واحده من القطع البلاستيكيه اللي بحثوهم منها وقستها نسيت اسمها وكتبوه لي في التعليقات. اعطتني 1.4. كي حطيتها فوق القطعه الحديديه وقست بلاباراي اعطتني 1.4 وشويه صرف، وهنا القياس تاعها كان مضبوط جدا. خيرت قطعه اخرى وكي قستها لقيتها 0.9، وكي حطيت لاباراي اعطتني ايضا 0.9 وشويه صرف، وهكا كان القياس تاعها مضبوط. والان يلا نروحوا للتيران ونجربوها. وهنا رحت للطولي باش نجرب لاباراي. كما تشوفوا كاين دوز اباراي في يدي، واحده كبيره وواحده صغيره، وهذيك الصغيره غير اخوتها الصغيره ما هي تخدم مليح. واول تجربه كانت على هذه لاكسنت، وهذه لاكسنت ما كانش فيها صبيغه، وكان القياس ديما متساوي تقريبا 0.1 يعني سمك الطلاء 0.1، وهنا ما كانش ماستيك. ودرج بها كامل في الباب وحتى في الكابو، وكانت تقريبا نفس القيمه. والان مع سياره واحده اخرى فيها ماستيك وفيها صبيغه، كي نحط هنايا في الكابو تعطيني قيمه 0.26 0.3، وكانت القيمه تتبدل. معناتها هنايا كاين ديكوش تاع ماستيك ولا صبيغه راها معاوده. وكيف فتحت الباب وقست من داخل هنايا اعطتني 0.1، هنا معناتها صبيغه ماشي معاوده. كما تشوفوا هنايا جات العرصه كانت الصبيغه الاصليه تاع السياره. وكي قست بلايص اخرى في السياره لحقت حتى 0.4، وهنا رسمي فيها كوش تاع ماستيك. ولاباراي هذه تقيس مع المعدن برك، يعني اذا كان لا البلاستيك ما تقيسش خلاص ما تخدملكش هذه لاباراي. بالنسبه للسعر تاعها دار حوالي مليون، وهنا في الجزائر تلقاها من 1,700,000 وطلع. وقولوا لي رايكم فيها في التعليقات.